صدق إن مفيش مستحيل عند ربنا. لو طلبته من قلبك هيكون معاك، وهيبعتلك عوض يسد جروحك ويكمل نقصك. ربنا بيرتب لك حاجات ما تتخيلهاش، وبيدبر الأمور بطريقة محدش يعرف يعملها زيه. خليك واثق فيه. اللي شايفه صعب النهاردة بكرة هيبقى نقطة ضحك وانت شايف تعويضه. هو اللي بيحول الحزن الفرح والضعف القوة، وبيفتح لك أبواب ما كنتش عارف أصلا إنها موجودة. اطمن، ربنا مش هيسيبك ولا هيخذلك. هو اللي ماسك حياتك بحنان وحكمة. استنى، لأن التوقيت بإيديه، وبيعمل كل حاجة لصالحك. مش بس هيرضيك، ده هيدهشك بعطاياه. لو شايل هم سيبه عنده، هيعوضك بفرحة ما كنتش تحلم بيها. هو إله المعجزات. صدقني، اللي جاي من إيد ربنا هيكون مليان خير وسلام. كل حاجة بوقتها. استنى وانت مطمن، لأن ربنا دايما في صفك. لو لسه مستني الفرج افرح، لأن الانتظار مع ربنا مش ضياع، ده إعداد لفرحة أكبر ما كنت تتوقع. ربنا بيجبر قلوب أولاده، وبيمسح دموعهم، وبيعوض صبرهم بأضعاف ما حلموا بيه. سيبها عليه وما تخافش. هو شايف كل خطوة وعارف كل حاجة، وهيجي الوقت اللي هيطمنك ويملأ قلبك سلام. خليك واثق إنه شغال على أحلى خطة لحياتك. صدق إن الله أحن عليك من أي حد. لو كل الأبواب اتقفلت، هو اللي بيفتح لك باب جديد، باب مليان رحمة وفرح. لو في حاجة صعبة عليك دلوقتي، اعرف إنها مش أكبر من قدرة ربنا. هو اللي بيهد الجبال ويشق البحر، مش هيعجز عن مشكلتك. طول ما إيمانك فيه ثابت، هتفضل واقف رغم كل العواصف، لأن اللي ماسك إيدك مش ممكن يسيبك. افتكر إنك غالي قوي عنده، مش بينساك لحظة. ومهما اتأخرت حاجتك فهي في طريقها ليك، بالوقت اللي هو شايفه الأحسن. الراحة اللي بتدور عليها هتلاقيها لما تسلم كل حاجة لربنا. سيب الهم عنده، وهو هيحله بطريقته، وهيبعتلك سلام يطمن قلبك. ربنا دايما بيجهز لحياتك حاجات أجمل مما تتخيل. يمكن دلوقتي مش فاهم الحكمة، لكن بكرة هتشكره على كل لحظة استنيت فيها. هو الوحيد اللي يعرف يغير المستحيل، ويحول الضيق لفرج، ويصنع من كتر وجعك فرحة ملهاش حدود. كل مرة تطلبه فيها بيسمعك، حتى لو انت شايف ان مفيش رد. لكن اعرف انه شغال، وان معجزاته مش بتتأخر. صدق ان اللي جاي احلى، وايامك الجاية فيها خير كتير، وهتنسى كل وجعك لما تشوف عوض ربنا. هو اللي بيطمن قلبك، وبيعدي بيك الضيقة، وبيمسكك في وقت ضعفك. كل اللي عليك إنك تستناه وتقوله ليكن لي حسب مشيئتك، وهتندهش من اللي هيعمله معاك. ربنا مش مجرد إله بعيد، ده أب حنين شايلك في حضنه، وعامل حساب لكل لحظة في حياتك. مهما كان الهم كبير، افتح قلبك لله وقوله على كل اللي تعبك. هيستجيب ليك وهيرضيك. خليك متأكد انك مش لوحدك، في ايد سماوية بتشتغل علشانك، وبتدبر لك فرحة ما كنتش متوقعها. ما تستعجلش، لان كل شيء بيحصل بوقته، ووقت الله دايما احسن وقت. هو اللي بيرتبها، وهو اللي بيتممها. كل مرة بتفكر إنها النهاية، اعرف إنها بداية جديدة ربنا محضرها ليك. مش نهاية أحلامك، ده بداية تحقيقها. هو شايف قدام أكتر منك، عارف إمتى تفرح وإمتى تستنى، وعارف إن فرحتك الكبيرة لسه جاية. ما تخليش خوفك يعطلك، لأنك في إيدين إله عظيم، اللي قادر يغير كل حاجة في لحظة.
حتى لو كل الناس مش شايفينك، هو شايف قلبك وبيفهمك، عارف كل كلمة جواك حتى لو ما قلتهاش. ربنا مش بينسى تعبك، مش بينسى دعوة قلتها وانت باكي، هو بيجمع دموعك دي عشان يحولها لأفراح. لما تحس إنك مش قادر تكمل، فكر في قد إيه ربنا كان معاك قبل كده، مش هيسيبك أبدا في النص. صدق إنه بيرتب لك حاجة أفضل، يمكن مش شايفها دلوقتي، لكن بكرة هتقول شكرا يا رب إن ده حصل. الحب اللي ربنا عنده ليك مش بس كلمات، دي أفعال هتشوفها بنفسك. هتلاقي الراحة لما تسلم ليه كل حاجة، مش بس جزء من حياتك لكن كلها، وسيب الباقي عليه. اطمن، لأن وعود ربنا مش بتتغير. لو وعدك بالفرح هيجيلك، لو وعدك بالعوض هيبهر قلبك. كل دقيقة بتمر بيها وراها غاية ربنا الجميلة ليك، الغرض إنه يقويك ويقربك أكتر ليه. فكر في اللي قاله: لا أترككم ولا أهملكم. كل كلمة وعد من ربنا هي كلمة أبدية بتتحقق مهما طال الوقت. الفرح اللي مستنيه ربنا شايله ليك مخصوص، هيبقى فرح أكبر بكتير من اللي تمنيته. لو ضيعت حاجة قبل كده، أعرف إن اللي هيجيلك أفضل، لأن إله التعويضات مش بينسى ولاده. افتكر دايما إن الخير اللي بيجيلك مش صدفة، لكنه نعمة من ربك. هو اللي شايف الطريق، وهو اللي بيشيل عنك الحمل. ما تقلقش، انت في ايدين أمينة. ربنا هيعمل معاك أمور عظيمة، لأنك ابنه وغالي قوي عليه. خليك واثق إنه مش هيكسفك أبدا. كل ألم جايب معاه حكمة، وكل وجع بيحفر مكان لفرح كبير. ما تقلقش، هو شايف الصورة الكاملة. حتى لو مفيش حل واضح قدامك، ربنا دايما عنده المفتاح، هيفتح لك أبواب مقفولة محدش يقدر يفتحها. كل اللي ضاع هيتعوض، وكل لحظة حزن هتتحول لفرحة، لأن إلهنا ما بينساش ولا بيتجاهل. مهما تأخر الوقت، افتكر إن ربنا بيشتغل في صمت، وبيجهز لك حاجة ما تخطرش على بالك. هو شايلك في عز ضعفك، وبيمسك إيدك وقت ما تحس إنك لوحدك، لأنه إله مفيش زيه في الحنان والرحمة. مش هيسيبك تفضل في نفس مكانك، هيشدك لفوق وينور طريقك مهما كان الظلام حواليك. خليك واثق إن فرحتك قريبة، وإنك هتشوف تعويض ربنا بعينك، مش مجرد كلام لكنه حقيقة هتعيشها. ربنا بيشتغل بطريقته مهما استعجلت. خليك مؤمن إن الوقت المناسب لسه جاي. سيب كل حاجة عليه، وصدق إنه مش هيكسفك، لأنك ابنه وهو أبوك اللي عمره ما ينساك.